العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد فيا عباد الله، إلى ما هذا التنافس الفظيع ولم يزل القرآن العظيم ينبئكم، وإلى ما هذا التناوم الشريف ولم يغرق الدهر ليقضى يقركم. أما بان لكم أن الأمم قد تداعت عليكم تداعي الأكلة على المصحف، واندمرت على أن تبلع الإسلام والمسلمين وبلادهم فقد ورد في الخبر عن النبي الصادق الأمر أنه صلى الله تعالى عليه وسلم قال: يوشك الأمم أن تداعت عليكم كما تداعى الآكلة إلى قصعتها. قيل: ومن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير، ولكنهم غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم، وليقذفن في قلوبكم الوهن. قالوا: وما الوهن يا نبي الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله مولانا العلي العظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وسيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والعلن، وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الجمع والجماعة، ووطنوا أنفسكم على السمع والطاعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، ثم ثنى بملائكة القدس، ثم ثلث بالمؤمنين من برية جنه وإنسه، فقال: ولم يزل قائلا كريما تشريفا لقدر حبيبه وتبجيلا وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على أحب خلقك إليك وأكرمهم لديك، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه، كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى يا كريم. وقال عليه الصلاة والسلام: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وسيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين.
وسيدة نساء أهل الجنة فاطمة وسيد الشهداء حمزة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا ولجميع الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم برحمتك يا أكرم الأكرمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأكرم وأكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.